السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بلوغ باللارافيل في جي اس. في الجزء السابق كنا درنا لا كونيكسيون، في الجزء هذا غادي نديرو درنا لانسكريبسيون. في هذا الجزء غادي نشوفو كيفاش نديرو لا كونيكسيون. فباش نديرو لا كونيكسيون بعدا خصني نزيد الروت ديالي. بعدا ما عرفتش واش زدنا، هذا مازال مزدناش ياك الاخر، والله ما عقلت واش زدتها ولا ما زدتش. الفونكسيون لوجين وقيلا كاع ما زدناهاش في اليوزرز كونترولر، ما زدناهاش كاع. فخصني بعدا نزيد الفونكسيون لوجين، عاد نزيدو الروت ديالنا. فغادي نزيدو public function لوجين. فمن بعد نعمل سيدي فاش غنزيدو هادشي غادي نديرو التيست. غنقول اف اوت فا دي فونكسيون باش كنريكوبيري باش كنتيستي واش لوتيليزاتور كونيك كاين ولا ما كاينش. فكنقول اف اوت اتمبت، يعني كنديرو واحد المحاوله ديال الكونيكسيون. كنعطيوها الايميل اللي غيجينا من الريكويست ايميل. نعمل سيدي ايميل. وشنو اخر غادي يجينا عاوتاني الباسورد اللي غادي يجينا حتى هو من ريكويست باسورد. فدابا كنتيستيو. نعمل سيدي نجيبو هادي نزيدوها هنا لتحت صافي باش ميبقاش لنا هادشي هكدا. فدابا قلنا كنتيستيو. مننساوش واحد الحاجة، رابط الحرام واحد بان عرفتي محمقاني. حتى كنبغي كنوض نقضي الغرض عاد كتجي تسولني ملي كنسالي كاع ما كتبقاش الدور حدايا. قلنا كنتيستيو بالايميل اللي غيجينا المود باس. الا هو كان عندنا لوتيليزاتور غادي نديرو له ريتيرن كيف درنا هنايا. غادي نريتيرنيو سو فورم ديال جيسون هنايا غادي نريتيرنيو سو فورم ديال جيسون. هنا بلاصه ما نديرو غادي حيت هو غادي يكون عندنا كونيكتي غادي نخدمو غير بالاوت. فالاوت كنريكوبيري بها اليوزر، ومن اليوزر كنريكوبيري وباليوزر كنريكوبيري النيم. نفس الشيء هنايا في الاخر في الايميل غادي نريكوبيريو الايميل. ونفس الشيء بالنسبه للاي دي كنريكوبيري الاي دي. فهذا مكان. الا ما كانش في حالة ما الا ما كانش غادي نصيفطو واحد الريسبونس. من بعد غنشوفو كيفاش نطريطيو هاد الريسبونس هادي. تكون مثلا فيها ايرور بالنسبه لهادشي اللي كاين هنا ما عندنا نديرو به هاد الايرور هادي. وغادي نقولو مثلا ايميل او مود باس اي انكوريكت. ايميل او مود باس انكوريكت. هادي في حالات ما تكونيكتينا غادي نريتورنيو لوتيليزاتور، ما تكونيكتيناش غادي نريتورنيو الميساج ديال الايرور. بالنسبه لهنا غادي نعاودو نرجعو للوجين. فاللوجين دابا حقا نسيت مازال ما زدتش الروت. فبالنسبه للروت غادي نزيدو واحد الروت اللي حتى هو بوست اللي كيمشي لليوزرز لوجين واللي غادي يمشي من الفونكسيون اللي هي لوجين. دابا عاد غادي نجيو لهنا وغادي نخدمو باكسيوس بوان بوست. فبالنسبه للبوست قلنا غادي نصيفطو سلاش API سلاش يوزرز ياك يوزر سلاش لوجين. ومن بعد غادي نصيفطو لي دوني. فتقريبا نفس الشيء اللي درنا في الاخر. غنقول ايميل كيساوي لنا ديس بوين ايميل. غادي نقول باسورد يساوي لنا ديس بوين باسورد. فدابا عندي الايميل وعندي المود باس. فاشنو بقى لنا غنطريطيو الريسبونس. فتقريبا الريسبونس نفس داكشي اللي درنا هنا. الا جينا لهنا غنديرو هاد الدال هادي فنفس الشيء اللي درنا هنا غادي نعاودوه هنا. ما كاينش شي حاجه اللي جديده. كنريكوبيري الريسبونس اللي غيكون فيها عندي اليوزر. من بعد كنزيدو في اللوكال ستوريج وكندير الريفريش المنيو ديالي. فهادشي اللي كاين. الا جينا دابا مشينا درنا اكتواليزي
فغادي نجي لهنا عندي معقلة الصمادي وقيلا ياك الصمادي زدنا واش الصمادي ايميل كنعقل انا على شي حاجة غندير الصمادي وندير فاليدي فهو كيتاكتيفيزا يعني راه كاين فهو دابا كونيكتي كيف كتشوف هنايا فبقى لي غير كيف درنا هنايا فاش نكون مكونيكتي ما يحتاجش انني ما ندخلش لاباج هادي اللي هي لوجين جينا لهنا اللوجين فغادي نجي لكرييتد فاش كومبوننت يتكريا فما نحتاجش انني ندخل الاخر فغيصيفطني للهوم فإلا دابا درنا اكتيفيزي وبغينا نمشيو للوجين فهو دانا مباشرة للهوم فما خصوش يدخلني تمايا فإلا جينا دابا لهنايا الديتاي ديال الاخر وبغيت نزيد شي كومونتير فغادي نجي فين عندي بوست ديتيلز بوين فيو خصني نصيفط الايدي نصيفطو الايدي للكومونتير فاش نزيدو شي كومونتير فين هو هداك الشي هو هذا فخصني نجي عاوتاني لهنا وندير يوزر ايدي شنو غيساوي لنا حنا غادي نريكوبيريو من يوزر بوين ياك معايا ما بقينا عاقلين شي حاجة فين هو داك الكلاس يوزر فين هي غير نافار راني مريكوبيري فيها النيم غادي نريكوبيريوه بالايدي فغادي نجي لهنا وغادي نريكوبيري الايدي فالايدي راه ديجا عندي هنا راه داكشي حنا علاش صيفطنا هاد الايدي هذا وهنايا 11 فدابا الايدي هو هذا دابا بقى لي انا في الكونترولر فين عندي هاد اليوزر ايدي كيساوي هذا غادي ندير ريكويست وغادي نعطيها اليوزر ايدي فاليوزر ايدي هو هذا اللي صيفطنا لهم هنايا اللي كنصيفطوه هنايا فدابا نعم سيدي الا جينا درنا اكتواليزي فدابا راني كداكداشي في كداكداشي فإلا جيت دابا وزدت السلام فروم الصمادي فإلا درت فاليدي فهو تزاد السلام فروم الصمادي ولكن كيريتورني لي شكون هذا جوينت كولر جوينت كولر فهذا كاين شي باغ هنايا في الريتيرن فهي الا درنا اكتيفيزي ما غاديش يبقى جون كولر ولكن عندي شي حاجه ماشي فهي الصمادي غير هو في الريتيرن فين كاين المشكل فين كاين هذيك كاينه هنايا في اليوزر نيم فدابا ما غاديش نحتاجو هاد اليوزر هذا غادي نحتاجو يوزر اللي راه مكونيكتي غادي نقولو اوت يوزر نيم فهذا هو اولا نريكيبيريو هاد اليوزر حيت حنا خدامين تما بالنيم فغادي نريكيبيريو هاد اليوزر فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي حيت حنا راه كنريكوبيريو باليوزر بوان نيم هنايا الا جيت لهنا شفتي فين عندي داك لي كومونتير بوست بوان ها هو بوان يوزر كومونت بوان يوزر لا فاليوزر فيه فهنايا كومونت بوان يوزر فخصني السمية فدابا عاد نريكوبيري السمية يعني نفس الشي اللي كنت داير في الاول حسابني انا خدامين بكومونت بوان يوزر بوين نيم فهمتي حسابني كيريتورني هذا اوبجيكت فهو ما كيريتورنيش اوبجيكت يعني كيريتورني السميه فإلا جينا درنا عاوتاني هالو كاين فروم الصمادي ودرنا فاليدي شي حاجه ما هياش الخوا نشوف شنو قالك هنا باين هداك الاوت ما ريكوبيريناش بالاوت بين الاوت فيها شي مشكل name of non object فانا عرفت بان الاوت فيها مشكل اوت بوين يوزر وانا داكشي علاش درت داك اللعيبه ولكن طن غادي نضطر اننا نعاودو نرجعو للعيبه اللي درنا في الاول
غادي نجيو لهنا نشوفو نديرو اوت يوزر فغادي نعاودو نديرو شي محاولة أخرى عاوتاني ونشوفو شنو غادي يعطينا. ماشي مشكل دابا واخا راه 10 دقايق معليش. hello again from الصمادي غنديرو عاوتاني hello again from الصمادي ونديرو فاليدي. مازال نفس الايرور كتعاود يعني الاوت ما كيتريكيبيراش. اوت ماناجر يوزر undefined property كنظن بانه فيديا هذا هو فين عندي الاشكال. فغادي نعاودو نديرو اكتواليزي ونشوفو ما خدمتش غادي نعاودو نرجعو للستيل الاول. المهم حنا راه البروجي راه مازال خدامين فيه مازال ما ساليناش. دابا راه حنايا يلاه عاد هالو نديرو حنايا بلغة أخرى في درنا أجوتي. معرفتش فاش خطرات والله ما كنفهم أنا كيفاش ما فهمتش أنا والله ما فهمت. عرفت راه قبيله وانا كنقلب على في الايرور هو في هاد فيرست هادي. فانا دابا هنا فايند كتريتورني ليوتيليزاتور اللي كتلقاه بالاي تي ديالو يعني الا درتي فيرست كتريتورني لك الاول. حنا ما عرفتش انا كيفاش درت فيرست وما ديت ما جبت. طيب ما ديت ما جبت بالله. فهو ما خصش فاش كتخدم بفيرست كدير لا فاش كتخدم بفايند ما كدير لا فيرست لا والو. فهو اوتوماتيكيا كيروتورني ليوتيليزاتور اللي لقاه. تقدر تزيد هنايا اور فايل باش الا ما لقاهش كيروتورني لاباج اللي هي 404. فانا درت داك فيرست داكشي علاش هو ديما كان كيروتورني لنا ليوتيليزاتور رقم 1 اللي هو جاسين سكولار ولا كدا داكشي. فدابا فانا راه قبيله وانا خدام كنحماق وهو الايرور غير حدايا قدامي وانا ما ديما جايب. فدابا الا جينا درنا السلام صافا فغادي يروتورني لنا ليوتيليزاتور اللي زاد لك في 26 هو الصمادي 1 سكند اكو. نقدروا حتى داك 1 سكند اكو نبدلوها هنايا. فما عرفتش واش راني داير داك يوز كاربون نديرو يوز كاربون. شي خطرات كندير شي اخطاء يعني ماشي على انا ما كنكون مع الزربه مع هادي ما كنكون ديرونجي فكنبقى غير كنشير كاربون بوين دو بوان لوكال سيت لوكال غادي نحددوه في افعال. الا جينا دابا درنا اكتواليزي فلي كومونتير ديالنا من 26 رجعت 44 سكوند. و الا درنا السلام درنا فاليدي عاوتاني عندنا شي حاجة مهياش عاوتاني غلطت في شي حاجة. مشكلة هادي مشكلة السيت لوكال هكدا الله يعفو علينا. مزديش هاديا راني عرفتي راه من 3 وانا جالس هنايا 3 دابا راه 804 هاي من غادي نطيح راني كنعين غير نسل. فهو 27 إليا 1 سكوند. فدابا حلينا هاد الاشكال هذا. بقى واحد الاشكال بسيط الا بغيتي مثلا هنا حتى يكون ليوتيليزاتور مكونيكتي عاد تافيشي داك الفورم ديال لاجو ما كانش مكونيكتي سديه فين هي داك الفورم هي هاد الفورم هادي. الا بغيتي تيستي مثلا حتى يكون مكونيكتي ما كانش مكونيكتي فغادي تجي حاجه بسيطه تقدر دير هنا لوجد راه ديجا درناها. غتزيد هنا غير واحد الفاريابل تسميها لوجد فراه ديجا درنا هنا واحد اللوجد هادي هي هاد اللوجد هادي تجيبها غتزيدها هنايا. اذا كان نعمل سيدي مكونيكتي غادي نافيشيو ما كانش مكونيكتي ما نافيشيو والو. جينا لهنايا فين كتبدا عندنا هاد الفورم هادي اجوتي ان كومونتير فكاين ميديا يعني هاد الميديا هادي. فغادي نجي لهنا وغندير في اف
اللوج ديالي إلا كان لوتيليزاتور مكونيكتي غتافيشي عندو. كان شي مكونيكتي غادي نديرو واحد ديف وحدة أخرى نقدرو نعطيوها شي كلاس كيما كانت. نشوفو معرفتش نديرو شي كلاس ديف نعطيوها حتى هي ميديا ولا شي حاجة. المهم غادي نديرو فيها واحد ديف بوان ميديا ميديا بادي. هاد الميديا بادي هادي غادي نديرو فيها واحد الروتر لينك. هاد الروتر لينك غادي نعطيوه تو سلاش لوجين، يعني إلا مكانش مكونيكتي كونيكتي فو بوغ كومونتي، يعني إلا مكانش مكونيكتي. وهنايا غادي نديرو فالز، فإلا كان مكونيكتي هنايا إف لوجد غنافيشيو هاديك، كان شي مكونيكتي غنافيشيو هادشي. يعني هاد فالز ماشي هنايا، هنا غلط. فالز خصها تكون هنايا، فالز خصها تكون هنا ماشي تما، يعني هنا غلط. وهادي راني بالي طيرت شي حاجة من هنا، غادي نحيدو هادو الروتر هدا. فهنا كونيكتيفو بوغ كومونتي. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي، فدابا أنا راني مكونيكتي من حقي أنني نكومونتي، دازت شي كومونتير راهو كيتزاد. افترضو أنني ديكونيكتيت، فدابا أنا مديكونيكتي. فإلا هبطنا ما غاديش غنلقى كونيكتيفو بوغ كومونتي. فإلا كليكيت عاد غنمشي لا كونيكسيون. إلا عاودت رجعت فنقدر نزيد هنايا واحد المارجين توب بوتوم، نزيدوها واحد الشادو حتى شي شوية مهزوزة الفوق. فإلا درنا اكتواليزي ولا هبطنا غادي نلقاوها هي كونيكتيفو بوغ كومونتي. نقدرو نزيدوها واحد البادي ديال 4. اكتواليزي هي كونيكتيفو بوغ كومونتي. فهذا مكان غادي نوقف انا هنا. فالفرونت اند هذا ما كاين فيه، هو خدام كلشي امارش، كلشي خدام. كليكيتي هنا يخدم، كليكيتي هنا كاين باجينيشن، كليكيتي هنا كتمشي تشوف الاخر. بغيتي تكومونتي خصك تكونيكتا، تكونيكتيتي غادي تكومونتي. هنايا السونالي درنا اونطري غادي نتكونيكتاو. بغينا نكومونتيو فشي جهة غادي نمشيو غادي نلقاو الكومونتير هنا. درنا الكومونتير ديالنا، درنا فاليدي كيتزاد و كيتافيشا. وهذا مكان درنا ديكونيكسيون كنديكونيكتاو. فهذا مكان غادي نوقفو نعم سيدي هنايا. فالكومونتير هو كاين افيشي كيتافيشي لو لين. فغادي نوقفو نعم سيدي هنايا. هذا مكان في الفرونت اند. شنو بقالنا الباك اند. الباك اند فيه لاجو ديال كيفاش ناجوتي لي بوست، موديفي، نسوبريمي، ناجوتي لي كاتيجوري، موديفي، نسوبريمي. خصني كلشي هادشي يديرو لوتيليزاتور لي هو ادمين. فهادشي كامل غادي نشوفوه ابتداء من الجزء القادم. فنوقفو هنايا ونشوفو في الجزء القادم.